السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وتكونوا مهنيين وفي اتم الصحه والعافيه يا رب العالمين. مرحبا بكم في فيديو جديد وموضوع جديد على قناتكم كوني ايجابيه مع اختكم ايجابيه. قبل ما نبداو في موضوع اليوم نحب نرحب بكل المشتركات الجدد، اهلا وسهلا بكم، نورتوني، شكرا على ثقتكم. اما مشتركاتي القدام فنقول لكم الدار داركم، دائما منوريني بطلتكم، شكرا على حبكم ودعمكم وتحفيزكم، شكرا على كلامكم الطيب وتعليقاتكم، وشكرا على انضمامكم لجروب كوني ايجابيه على الواتساب اللي قريبا جدا راح نبداو فيه في واحد البرنامج راني نوجد لكم فيه كل ما هو إيجابي، طاقة، تحفيز، عمل، تعلم، ثقافة، يعني راح نتعلموا من بعضنا ونستفادوا من بعضنا. اللي ما على بالهمش بهذا الجروب راح نحط لكم الرابط تاعو في صندوق الوصف وفي أول تعليق مثبت، اللي يحب ينضم لنا أهلا وسهلا به، يطلع على قوانين وشروط الجروب، ومرحبا بالجميع. اليوم وكالعادة من قلبي إن شاء الله برك توصل لقلوبكم، راح نحكيو في قيمة كبيرة، إذا فهمتيها صدقيني راح تتبدل حياتك من جذورها. راح نحكيو على واحد الكلمة دايما تتردي تقوليها، دايما تحشمي وتستحي باش تخرج من فمك واللي هي كلمة لا. نعم، جا الوقت باش تقوليها وبصوت عالي وبدون تردد. روحي نحكي لك على سر بسيط بصح ساهل وفعال، خاصة سر يخليك تعيشي بكرامتك، يخليك تعيشي بهناك وراحة بالك، يخليك تكسبي احترام الناس ليك بلا ما تطلبي الاحترام. على بالك وشنو هذا السر؟ احترامك لذاتك ولنفسك. احترام الذات ماهوش حاجة ثانوية، بل هو أساس كل شيء. كي تحترمي نفسك اوتوماتيكمون الناس يحترموك، كي تقدري روحك الناس ترد لك القيمة، كي تعرفي حدودك ماشي اي واحد يجي يتعداها. كثير من الناس خاصة النساء للأسف يترباو على فكرة أنه لازم يرضيو غيرهم، لازم يرضيو الأقربون، لازم يرضيو الانتوراج، لازم يرضيو الناس بصفة عامة، لازم يضحيو، لازم يسكتوا، لازم يصبروا، لازم يتحملوا باش يكونوا ملاح في عينيهم. مي في الحقيقة كي تعيشي ترضي الناس راكي تخسري نفسك. ما كان حتى واحد في هذه الدنيا يستاهل نخسر روحي على جاله. احترام الذات يبدأ من كلمة لا. صدقي أو لا تصدقي، لا نقدر نقولها بلا ما نشرح، بلا ما نخاف، بلا ما نبرر، بلا ما نحس بالذنب. لا كي شي ما يعجبنيش، لا كي نكون عيانة، لا كي نحس بلي راني مستغلة. احترام الذات هو أنك تعطي روحك قيمة، تحترمي وقتك، راحتك، صحتك النفسية، الكور تاعك، كرامتك، بعدي على كل شيء يأذيك. ماشي غرورة، ماشي تكبر، اللهم بعد علينا الغرور والتكبر، مي هذا حقك، حقوق الإنسان عامة. من علامات المرأة اللي تحترم ذاتها ما تطيحش قيمتها باش ترضي غيرها، أصلا إرضاء الناس غاية لا تدرك، ما تسكتش على الظلم، ما تبررش اختياراتها، تحترم خصوصياتها، تعرف وين توقف، وين تهدر، وين تسكت، وين تمشي، وين تروح، وين تجي، وتكون دائما في مستوى من الرزانة ومن الهيبة والهدوء، يعني يخلي البقية يحترمها، كلامها موزون، حضورها محترم، ما تهدرش باش تهدر، يعني ما تهدرش بزاف، لكن كي تهدر الناس كامل تسكت وتسمع لها، ما تدخلش في مواضيع ما تعنيهاش ونقاشات فارغة، وما تحاولش تبان باش تبان، لأنه هي أصلا باينة في ارتباطها وفي رزانتها وفي لاكلاس تاعها. هذه هي الإنسانة المحترمة لذاتها. لازم تكوني إنسانة رزينة ومقدرة وكلامك موزون وغامضة وقليل يعني قليلة الحديث في الخصوصيات، ما تهضريش في خصوصياتك وتكوني كتاب مفتوح، ها واش درت البارحة، واش درت السمانة اللي فاتت، ها واش راح ندير السمانة الجاية. تدخليش في القيل والقال والكلام التافه اللي ما فيه حتى معنى. المجالس اللي ما تصلحش غير نقصيها، اللقاءات التافهه لغيها، ونستثمر وقتي يعني فيما ينفع التعلم والتطور مع الناس الإيجابية، تلهب نفسي، تلهب حياتي بخصوصياتي. هكذا تحترمي نفسك وتفرضي احترام الغير ليها. كل ما كانت عندك حياتك الخاصة
ما تعوديش اطلاقا تسمعي الانتقادات غيرك وما يهمكش اصلا حياتهم، لانك بكل بساطه انسانه مكتفيه. هذه هي الانسانه المحترمه او المراه المحترمه لنفسها. المراه المحترمه لخصوصياتها ونفسها ما تعيش في فوضى، ما تقعدش في علاقه سامه، ما تردش على كلمه، ما توضحش لكل تصرف، ما تبررش كل قرار. تحط حدود وما تسمحش لاي انسان يتجاوزها، حتى ويكون اقرب الاقربون، حتى ويكون ما على باليش واش يكون. ما دامني ما نتعداش حدودي معك، انا ثاني عندي حدودي ما تتعداهاش معايا، حتى ويكون اقرب الاقربون. هنا راح تفرض الاحترام، ماهيش قساوه ولا كبرياء. هذه يسموها حب النفس وحب الذات في حدود. اكيد مش على حساب الاخرين، اكيد مش على حساب عائلتي ولا ولادي، ولكن مش على حساب نفسي ولا على حساب صحتي ولا حساب راحتي ولا على حساب خصوصياتي. احترام الذات ما يعنيش نكون قاسيه مع الناس ولا نعيش وحدي، بالعكس. كي نحترم نفسي ونحترم روحي، نولي نعرف شكون يستاهل وقتي، شكون يستاهل حنانتي، شكون يستاهل انه يكون صديقي او صديقتي، شكون يستاهل انه يكون قريب مني، شكون يستاهل اني نحتك معاه. يعني نولي نحب بلا ذنب، نعطي بلا ما نتحطم، نساعد بلا ما نتمرض، بلا ما نتمارض، يعني نساعد وقت ما قدرت، ونكون متصالحه مع نفسي. مهما كان راي الناس فيا ما يهمنيش، المهم انا رايي في نفسي. كي توصل المراه لهذه المرحله تولي مرتاحه، تولي تقدر تحط قرارات في حياتها بلا ما تتردد. كاين الكثيرين اللي يقولوا لي دائما نتردد في حياتي. واجهي نفسك. تولي تضحك وقت ما حبت وتبكي ما وقت ما حبت، تبكي تفاجئ على عمرها بحريه. تولي تقدر توقف في وجه الخطا وتقول كلمه لا بلا ما تخاف، بلا ما تحشم، بلا ما تستحي. تحضن نفسها. حضني نفسك كل يوم، احترمي نفسك كل يوم، حبي نفسك كل يوم، ما تخلي حتى انسان يكسرك. هذا هو احترام الذات وحب الذات. هذا هو السلاح السري للمرأة القوية. هذا هو الطريق الصحيح للحياة الكريمة، اللي تكون فيها سلام، فيها رضا، فيها أمان. أنت أصلا راكي إنسان، والإنسان عنده حقوق. حق في الراحة، حق في الصحة، حق في التداوي، حق في التعلم، حق في العمل، حق في التطور. حبي روحك، حبي روحك، حبي روحك يبان عليك في نبرة صوتك، في طريقة المشي تاعك، في نوع المواضيع اللي تهضري فيها، في وقتك وين يروح، في الناس اللي ترافقيها، في راحتك النفسية، في احترامك لنفسك. الناس عمرها ما تبدل سلوكها معاك باسكو هما ناس طيبه وقلبهم كبير ومليح، اطلاقا. يبدلوا سلوكياتهم معاك كي يشوفوك انت تحبي روحك وقادره توقفي وتقولي هذا يليق لي وهذا ما يليقليش، هذا يساعدني ويناسبني وهذا ما يناسبنيش. الشخصيه القويه تبدا من الداخل، ماشي بالصوت العالي والعناد والكلام السيء والطريقه الغير المهذبه، ولا اطلاقا. تبدا وقت تعيشي الشخصيه القويه، تبدا وقت تعيشي مع ذاتك بصدق وتتصالحي مع نفسك وتحسي بيها وتفرحيها وتسمعيها، تواجهيها، تعيشي مع روحك بوعي. هنا تبني شخصية قوية تحترم نفسها وتفرض أيضا احترام الغير، الأقربون ولا الناس اللي ما يعرفوكش. من النظرة الأولى يفرضوا احترامهم أو لا، صدقيني. زوجك راح يحترمك لما يشوفك إنسانة تعرف تهدر، منظمة، مرتبة، عندها كلمتها، عندها شخصيتها، عندها حدودها، يعني عندها قوانين في كل شيء. أولادك يتعلموا القيمة الحقيقية للنفس منك. عائلتك تعاملك بوزن. حباباتك، الأقربون، الناس اللي دايرين بيك ما يقدروش يحشروا رواحهم فيك إطلاقا إذا كنت أنت أصلا دايرة حدود. تخلقي حدودك واعطي المثل. كي يشوفوك الناس تقيمي روحك راح يتبعوك يعني على حساب كيفاش تعاملي روحك راح يعاملوك. وقولي كلمة لا بأعلى صوت اوت فوا. هنا راكي تعني في احترامك، ما راكيش هذه ماهيش وقاحة. يعني للأسف تربينا من الصغر من والدينا لازم نقولوا ايه ونحشموا ونستحيوا من الأقربون ومن الدايرين بينا.
وفي حقيقة الأمر لا، هي وعي. كل ما نقول نعم على حساب كلمة لا، راني نتنازل على جزء من نفسي. قولي لا كي يطلبوا حاجة تفوت حدودك وحدود قدراتك، قولي لا كي تحسي بالتعب، قولي لا كي تكوني محتاجة ترتاحي، قولي لا كي يضغطوا عليك، قولي لا كي تحسي طلبهم ما يتناسبش مع أولوياتك، قولي لا كي تكوني حابة تقعدي مع نفسك. كل مرة تقولي نعم وانتي من داخلك حابة تقولي لا، راكي تكسري في روحك، راكي تهضري في طاقتك، راكي تعلميهم يعاملوك كأنه انتي ما عندكش وجود، ما عندكش شخصية، ما عندكش قرار. انتي موجودة برك باش تلبي لهم طلباتهم، باش تسكتي وتتبعي وما تتعجبيش. يجي نهار اطلاقا ما يطلبوش رأيك، يعني ما راح يديروا لك حتى اعتبار، راح يفرضوا عليك الواقع فرض بلا ما يستأذنوك. علاش؟ لانك انت دائما مولفتهم تقولي ايه، دائما تقولي نعم، دربتيهم باللي انت دائما واجده جاهزه موجوده حاضره ناظره. احترمي نفسك باش تحسي بوجودك، وعمرك ما تحسي بالذنب كي ترفضي لانه حابه تريحي شويه وحابه تقعدي مع نفسك ولا على. المهم عمرك ما تقولي كلمه نعم على حسب صحتك وخصوصياتك واولوياتك. ايه راني موجوده، ايه نعاون، ايه انا انسانه معطاءه، ايه راني معاكم، ايه نقدر كي نقدر لما ظروفي وصحتي وقدراتي تسمح لي، راح نعطي من قلبي. لكن كي نكون ماشي قادرة لا، وبأعلى صوت عادي جدا، لا وبلا ما نبرر. الصبر في حياتنا مطلوب، لازم نصبروا، لابد من أنه نصبروا، ورانا مكافئين ومأجورين عند رب العالمين. مي الصبر الزايد هذاك اللي يخليك تسكتي على الإهانة وتقبلي الظلم وتعيشي حياة ما تليقش بيك، هذاك راهو ظلم، ما راهوش فضيلة. ماشي لازم تصبري دايما، ماشي كل تضحية راح تجيب لك نتيجة. كاين تضحية تذلك، تخليك تفقدي احترامك. ما لا حبي روحك قد ما قدرتي. حب النفس وحب الذات راهي قوة داخلية، تحبي روحك تولي تقيميها وتعيشي معاها وتعيشي ليها كأنها أغلى إنسان في حياتك. إذا ما حبيتيش انت روحك، شكون راح يحبك أكثر من أنك تحبي نفسك؟ عيشي لنفسك، سقميها، لبسيلها، فرحيها، حميها، سبقيها على كامل الناس، حتى على أقرب الناس. ما راهيش أنانية والله، هذه فطرة سليمة. أنا كي نحب روحي نولي نعيش حياة اللي نستاهلها، نفرح نسعد، وراح ينعكس على لونتوراج تاعي. ونقولها نكررها ونعاودها، حبي روحك. حب الذات راهو قوة داخلية، كي تحبي نفسك تولي تقيميها، تولي تعيشي ليها، تعيشي معاها كأنها أغلى إنسان في حياتك. إذا ما حبيتيش تي روحك، شكون اللي مثلا راح يجي يحبك يا ترى أكثر من حبك لنفسك؟ سقمي لها، لبسي لها، فرحيها، حميها، اعطيها حقها في الصحة، في الأكل، في الرياضة، اعطيها حقوقها كاملة قدر المستطاع، سبقيها على كامل الناس ولو على الأقربون. كي تكوني انت مرتاحه في حياتك وسعيده، راح ينطبع ولا راح ينعكس على كامل لونتوراج تاعك وعلى عائلتك واولادك واقرب الناس ليك. هذه ماهيش انانيه اطلاقا، هذه هي الفطره السليمه. انا كي نحب روحي نولي نعيش حياه اللي نستاهلها، الحياة اللي فيها نعم. هذيك النعم الإجبارية راهي تعب ما عنده حتى معنى، راهي مجاملات سامة، هذيك راهي حياة زائفة بكل بساطة. قبل ما نختم معكم فيديو اليوم، عندي لكم تحدي صغير. قعدي مع نفسك، صارحي روحك وكتبي لي في التعليقات بكل صراحة حاجة دائما تقولي عليها نعم في حين كنتي حابة تقولي عليها لا. حاجة متعباتك دايما تقولي عليها نعم في حين كنتي حابة تقولي عليها لا. هذا هو فيديونا لنهار اليوم، نتمنى كان في المستوى ونال إعجابكم، فعلا يستحق النقاش. إذا مش مشتركين في القناة وتشوفوا فيا الأول مرة، خلوا لي طبعا اشتراك وفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد، خلوا لي جيم للتحفيز، كتبوا لي تعليق، انطباع، آراءكم،
انتقاداتكم أهلا وسهلا بها. اشتركوا أيضا في جروب الواتساب، مرحبا بالجميع، اقراوا الشروط والقوانين وأهلا وسهلا بكم. نلتقي في فيديوهات أخرى، كوني دائما إيجابية، في الأمان.